يسعد لي أوقاتكم حبايب قلبي، وإن شاء الله يا رب الجميع يكون بألف خير. أول شي بحب أقول الحمد لله على سلامة الجميع، الله يرحم الشهداء ويشفي الجرحى يا رب ويهدي البال. حبيت أعمل حاجة للولاد، جهزت الحليب وجهزت الكاستر وجهزت النشا. هلا عندي هون 2 لتر من الحليب، بس أنا ما عندي حليب جاهز، بدي أحط المي أكيد أول شي، وبرجع بضيف لكل كباية مي معلقتين من الكبار حليب. هايدي آخر كباية. هلا بدنا نضيف الحليب. من بعد ما ضفت الحليب ضفت النشا، بدي اضيف لكل لتر من الحليب ضيف لهم 3 معالق من الكبار. هلا ضفت اول معلقه، هيدي الثانيه، هيدي الثالثه، وبعد عندي 3 معالق كمان. وبدي بلش حرك فيهم منيح، وبدي ارجع اضيف كبايه من الكبار كمان سكر. بدي اضيف السكر، بسم الله الرحمن الرحيم. يعني صار عندي هون الحليب والسكر والنشا. هلا بدي اقلب فيهم منيح. بعد في عندي الكاستر، بدي اضيف لهم لكل لتر حليب بدي اضيف 3 معالق كاستر، يعني كمان عندي 6 معالق من الكبار الكاستر كمان بدي اضيفهم، وبدي ضلني اقلب فيهم لحتى يصير قوامهم تمام، وبنحطهم على الغاز. بسم الله الرحمن الرحيم. هي اول معلقه، هي الثانيه، هي الثالثه، وبعد عندي 3 معالق، اكيد المعلقه كبيره، وهلا صاروا 3، يعني 6 معالق ضفت لهم لانه عندي 2 لتر. هلا بضلني اقلب فيهم ليصير قوامهم ممتاز منيح. بدي شغل الغاز، حطهم على الغاز. حبيباتي بعد ما شغلت الغاز اكيد مع التحريك المستمر، هلا بس لحتى يبلش يتقل القوام. اول ما يتقل بدنا نضيف معلقه كبيره فانيليا. حبيباتي بتمنى منكم تكتبوا لي بال comment، طمنوني عنكم، ان شاء الله يكون الجميع يا رب الف خير ويهدي البال. صدقوني لانه كانوا يعني شهرين مرقوا علينا كثير كثير كانوا صعبين. هيك كتير القوام سمك. هلا بدنا نضيف معلقه كبيره الفانيليا، بدنا نرجع نحرك فيهم، بتركهم شوي صغيره وبطفي تحتهم. من بعد ما خفقت الكريمه للحلويات خفقتها منيح. هلا بدي يصير شيل، اكيد ما خليتها سخنه، خليتها لبردت الحلا، خليته برد شوي. بدي هلا اصير شيل شوي شوي وارجع كمان اخفقهم. هلا بنشيل كمية، اكيد مش كلها، بنشيل شوي، وبدي ارجع اخفق فيهم. هلا بدي بلش اخفق فيهم. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بدي كمان نفس الشي، بدي كفي الباقي ذات الطريقة. من بعد ما خفقتهم وخلصت هيك صار كتير تمام، قوامهم صار كتير ممتاز هيك. هلا بدي بلش افتح بالبسكوت وضيف على الصينية لنشوف كم طبقة بدهم يطلعوا معي، وانتو على ذوقكم كم طبقة بتحبوا تعملوهم تعملوهم. من بعد ما خلصت اول طبقة، هلا بدنا نبلش تاني طبقة، وبنكفي الباقي ذات الطريقة. انا حبيت احط من هذا البسكوت لانه متوفر عندي. هلا فيكم انتم تحطوا اي بسكوت المتوفر عندكم، لانه البسكوت الساده كتير طيب مع الحلا. بلشت باخر طبقه. هلا بعد عندي هالطبقه وبخلص. بدنا نجهز صوص الشوكولا. هلا بس خلصها بحطها بالبراد. حبيباتي هذا شكل النهائي للحلا. صدقوني جربوا الطريقة ما حتندموا قد ما هو طيب، وعملته قبل هلا أنا، وطريقة كتير سهلة ما بده أي شيء. وبتمنى منكم ترجعوا تدعموني، لأنه فعلا بقيت شهرين إني موقفة عن التصوير. بتعرفوا انتو هالوضع كان كتير سيء، وإن شاء الله يا رب أشتعل ونضلنا ببيوتنا. قد ما كتير عالم عن جد يعني شي بيحرق القلب على هالمناظر، على الجرحى وعلى الشهداء. يعني شو بدي أقول لكم، يعني عشنا بتوتر كتير كتير، كانوا صعبين علينا. والله يهدي البال. حبيباتي ما تنسوني بال like وال share و subscribe.